السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم خلية النحل حلوة جدا وجميلة وهشة كده من جوه، تنفع معاكم بقى في سحور، وان شاء الله تنفع معاكم كمان في ايام المدارس. الترم التاني بدأ اهو، فان شاء الله بإذن الله تبقى حلوة معاكم جدا. معايا 4 كوبايات من الدقيق، دي متعدد الاغراض تمام كده، ومعايا كيس خميرة مع كوباية مية دافية. ابتديت ان انا احط كيس الخميرة وابتديت اقلب كيس الخميرة كده مع المية الدافية خلاص، وحطيت معاهم معلقة من السكر كبيرة. تمام، قلبتها كويس وسبتها كده عندي على جنب. وبعد كده جيت عندي بقى للعجينة، حطيت حوالي معلقة من البيكنج باودر، وحطيت كمان ربع كوباية من الزبدة، وحطيت بيضة كاملة. كل دي عناصر غذائية حلوة جدا، بتديها يعني غذا كده واحساس كده ان انتي واكلة حاجة كده فيها يعني فيها غذا جامد. فاهميني اقصد ايه؟ فهي جميلة جدا. سيحت عندي ربع فنجان من الزبدة، سيحته كويس قوي، وابتديت ان انا انزله على العجينة. يبقى عندي بيضة، وعندي ربع فنجان من الزبدة، وعندي كمان رشة من الملح، ومعلقة من السكر، كيس خميرة، ومعلقة من البيكنج باودر. ابتديت ان انا اعجنها كده كويس قوي. هي عجينة بتلزق، ما بتبقاش ماسكة نفسها، هي لازم تلزق كده خلاص. وابتديت عندي ان انا سبتها عندي تستريح شوية، طبعا عشان احنا في شتاء، فسبتها حوالي ساعة الا ربع كده لحد ما اختمرت. او ممكن تشغلي الفرن وتسيبيها، يعني تطفي الفرن عليها وتسيبيها تختمر. تمام، ابتديت عندي بقى بعد ما هي تختمر، ابتديت ان انا اشكلها. طبعا برضو هي في التشكيل هي بتلزق برضو شوية، فانت ما تحطيش دقيق ولا حاجة، انت بتضري ايديكي بس بالدقيق، لكن هي عجينة برضو بتلزق. تمام كده. ليه التلزيق ده؟ عشان بيديكي عجينة قطنية من جوه. تمام. ابتديت ان انا جبت عندي شوكليت شيبس كده، وابتديت ان انا احشيها من جوه. انت عايزه تحشيها جبن، عايزه تحشيها اي حاجه براحتك خالص، بس انا عملتها بالشوكولاته. تمام، شكلتها عندي كلها، وابتديت ان كان في كام واحده كده فاضوا، فحطيتهم عندي في الورق في الاطباق اللي هي بتاعه الكب كيك دي. تمام، وجبت عندي معلقه بن، معلقه بن، تستغربوش انا بحب البن جدا، مع شويه لبن، بيدوا للعجينه كده من فوق وش حلو قوي. جبت عندي معلقه من البن، حطيت عليها شويه من اللبن، وسخنتهم كده شويه على النار، وابتديت ان انا اشكل العجينه او امسح بيها العجينه، يعني زي ما حضراتكم كده شايفين. العجينه عندي بتاخد من كوبايه ونص ميه من كوبايه ونص ميه لكوبايه وربع. تمام، طبعا كل دي يختلف عن التاني، بس انا بقول لكم المقادير اللي انا عملت بيها بالظبط. تمام، بعد ما بتطلع بقى من الفرن انا ببتدي ان انا اغطيها بكيس بلاستيك او بفوطه. تمام، بس قبل ما